واحد السلام عليكم المشاهدين، لاباس عليكم؟ بخير؟ شخباركم؟ شخبار وليداتكم؟ لاباس عليهم؟ نتمنى لكم يا رب تكونوا بخير على خير في احسن الاحوال. سمحوا لي المشاهدين كنغبر عليكم، الجبلية هي رجعت معكم. كيف نتوما؟ مزيان الحمد لله. شكرا للمشاهدين، شكرا على الكومنتات الزوينين اللي كتخلوا ليا، وشكرا للاشتراكات ديالكم، شكرا على كل شيء احلى متابعين، شكرا بزاف. المهم المشاهدين عجب ليا هي رجعت معكم، وحنا دابا المشاهدين عاد ولات عندنا الليالي. ايوا الحمد لله والشكر لله، اخيرا جباله طاح فيها الشتاء واخيرا. كما شفتوا مشاهدين، المهم طاح عندنا الشتاء دابا شي 3 ايام، دابا شي 3 ايام المشاهدين ما طاح الشتاء، 3 ايام دابا طاح، 3 ايام هو كيطيح عندنا الشتاء. ايوا الحمد لله والشكر لله، اللهم بارك وزيد في ذلك. المهم كما شفتوا اليوم الجبلية، المهم كما شفتوا هاتي صورت معكم الشتا هو كيطيح، صورت معكم الماء. المهم كما شفتوا الماء مهود موسخ، القصر يتصل دابا الماء هو ولا صافي. كما شفتوا المشاهدين، المهم قلت جنيت معكم لتحت القرعة. اييه لاختي المشاهدين شاهدت القرعة، القرع كانت كدير لنا يما هذه شحال. بالنسبة للناس اللي عندهم العواول وما كياكلولهمش القرعة، تبعوا هاد الطريقة اللي كندير انا، هذه كيديروها الناس زمان وكانت كدير لنا الوالدة ديالنا، وكتعلم مثلا الوالدة ديالها ومن بعد كانت كتقيها لنا هي يما تاني، وعرفتي كتجي كتحمق المشاهدين. ونتمنى يا رب تجربوها، وانا درتها قلت راه نشاركها مع المشاهدين ديالي، علاش لا. ونتمنى نتوما ديروها وديروها لوليداتكم، وكتجي كتحمق وكتجي زوينة. كما شفتوا المشاهدين، انت انا عايكو الشتا الجبلية كدير البط في رجلها. انا كنشقى غير بالبط ما كنديرش السنداله، اختي ضروري يعني الماء وداكشي ضروري خصك تكون ساعات تمشي الماء تغسلي المواعين. المهم الشغل نتوما عارفين الشقة ديال الدرب لما نقول لكم. ايوا هذا ما كان المشاهدين. من بعد غنغسلها مزيان، عندي عندوز ليلة غنقطعها بيد واحد، يد واحد غنصور به ويد واحد غنقطع به. غنجيب ديك الصينية غندوز على قدم، اختي كاين الضوء قاطع لداخل، المهم قطعوا لينا الضوء. المهم خرجت على برا باش نصور معاكم. ايوا هذا ما كان المشاهدين. كما شفتوا المشاهدين، المهم غنجيب البانيو نديرها فيه، غنكب عليها الماء، من بعد نجيب الملحة غنرقدها شوية في الملحة، ديك القرعة تدخل فيها شوية الملحة. من بعد غنجيب الشبكة غنقطرها، بعد غنجيب الطاوه غنرشها بشوية ديال الطحين، غنبدا نرمد ديك القرعة، نبدا في الطحين، ومن بعد غنحط في الطاوه. ايوا غندخلها للفرن تطيب. هانتي كما شفتوا مشاهدين، غنجبدها غنخليها تبرد، غنحطها في واحد الطبسيل. بعد غنمشي نجيب ولدي من المدرسة وغنصور معكم شوية المشاهدين في الطريق. وكما شفتوا مشاهدين غنرجع غندير معكم الترميله اللي غنقلي بها هاد القرعة هديه، ونتمنى يا رب تجربوها. ما غنشاركهاش معكم حتى الضوء قاطع عندنا، ما عنديش كيف نقي نصور. المهم نصور معكم شي مقيطعات وصافي، حتى نتوما عارفين الضوء كيجي الشتا وداك الشيء، الضوء عندنا كيقطعوه حنا في جباله. ايوا كما شفتوا مشاهدين، اول حاجة غناخذ المضال ديالي، المضال ديال محمد، ونلبس البوط ديالي وغنمشي نجيب ولدي من المدرسة. ضروري يكون الشتا، ضروري الواحد خصو يمشي يجيب الدراري ولد. المهم اللي عنده شي دراري ضروري يكون الشتا خصك تجيب ولادك. انا اصلا ولدي كنجيبو بيدي، ايوا ديما كان الدري باقي صغير عندي وداكشي، المهم كنجيبو بيدي. ايوا كما شفتوا مشاهدين، المهم قلت لكم غنجيب الثومه غنحكها، وغندير شوية ديال القزبر، قزبر مخلط مع المعدلوس. من بعد المشاهدين غندير شوية ديال الكمون، من بعد شوية ديال الملحة، من بعد السودانية بغيتوها هي هذه كيبغى اختيار. المهم ديروا شوية الخرقول، شوية ديال هذاك الملون، بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش ما ديروهش، كيبقى الاختيار ديالكم نتوما. كتجيبي بيضة بلديه كديريها، بغيتي ديري حتى جوج ديريهم. المهم وديري الطحين، ومن بعد كتجيب المهم طحين رطب ولا حرش، المهم اللي كان عندك كتجيب هذاك الخلاط يدوي، من بعد كتكب الماء وتبدا تخلط، خلط مزيان داك. المهم خلط مزيان، جمع ديك التوابل تخلطها مزيان. من بعد كتجيبي المقله كديري الزيت يسخن، المهم عادي كتكون مقلة سخونة مزيان، الزيت سخون. المهم كتبدا تشدي ديك القرعة مرمده مزيان، ديك التشرميله، المهم الطحين المهم قزبر، المهم داكشي عندي. المهم مرمد وتقلي. عرفتي المشاهدين جات غزاله، كتجي كتحمق وكتقيها لنا يما كنا صغارين، كتجي مع الشلاضه، كديريها مع البرادات، الا بغيتي ما ديري حتى حاجة ديريها غير مع البرادات وديريها مع الخوص وداك ليا. المهم كتجي بنينه وكتجي مقرمله، ولدي والله راه كلاها فيها، عجباتو، كلاها وكياكلها بلا خبز، كياكلها غير بلا شي، وكتجي زوينة المشاهدين، كتجي مقرمله. المهم بالنسبة للناس اللي كتبغوها تجي مرطبه هكا، يخليو القرعة شوية غليظة، ما يخلوهاش رقيقه، واللي كيبغيها رقيقه يعني يخليها رقيقه. المهم قبل تقطعوها تدخلوها للفران. وهذا ما كانوا مشاهدين، ما صورتش معكم يعني الغدا ديالنا، قلت لكم التليفون كان عندي الضوء قاطع. المهم صورت معكم حتى تغديت عاد صورت معكم. ايوا هذا ما كانوا مشاهدين. دابا شوية غنخرج معكم نصور معكم شوية برا، حتى المنظر زوين ما شاء الله، طاح الشتا ولا المنظر غزال كيحمق. بالنسبة للشتا زوين عندنا المشاهدين حنا في الجباله، ولكن دابا بالنسبة للناس اللي عندهم الزرع مساكين ما عندي ما نقول لكم، لا اله الا الله وصافي. يعني هاد الشتا كيضر الزرع. ايوا الحمد لله اللي جات من عند الله مرحبا بها. المهم مشاهدين بغيت نبارطاجي معكم، بغيت ندير واحد، المهم ندير معكم واحد بيتزا العشاء. وهذا ما كان المشاهدين. المهم كما شفتوا جيت البصله قطعتها دواوار، الفلفله دواوار، عادي فلفله حمراء والفلفله زرقاء. المهم شحرت، المهم كل واحد بوحدو، درت لهم شوية، من بعد درت مطيشه تسلق، من بعد المشاهدين درتهم يتشحروا، بعد درت لهم شوية د الابزار، شوية د الملحة، شوية د السحتر. المهم حكيتو هكا بيدي، بعد شحرت مزيان وقلت لك واحد بحدا، من بعد درتهم في الشبكة يقطروا باش ما كيبقاش ديك. المهم الزيت حتى هو الصدر ديال الدجاج حتى هو شحرته المشاهدين. من بعد عندي المشاهدين المطيشه ديال الحوك، ماشي مطيشه اللي سلقت غنطحنه في مونينيكس. بعد غنكبها في الكاسرونه، غنزيد عليها شوية التحميره، شوية مطيشه الحوك، شوية د الابزار، شوية د الزيت بلديه، شوية د الملحة. هذا ما كان شوية التحميره. ايوا هذا ما كان المشاهدين. والسحتر حتى هو وصافي غنشحرها وغنحطها، صافي غنطيب شوية غنحطها تبرد. بعد المشاهدين كما شفتوا دوز العجينه ديالي غندير فيها السحتر، غندير فيها الكاس د الحليب. المهم الكاس د الحليب ولا المهم الخميره تكون عندي، المهم هي اللي غنعجن الكاس د الحليب ولا الخميره هي اللي غنعجن بهم، يكون الخميره بالماء دافي. ايوا المهم ملحة، شوية زيت، شوية الرومية، المهم شوية سكر مريحه. هي هذا ما كان المشاهدين. غنخليها خفيفة المشاهدين، خاطرش غندوق عليها بيدي. المهم غنقوقها من بعد غنخليها ونرجع ندوق عليها بالسميده وكتجي كتحمق المشاهدين. والمهم الفرماج يكون عندي محكوك في الطبسيل. والمهم مشاهدين نتمنى يا ربي تجربوها وكتجي كتحمق. هذه بيتزا ديال الجباله، هذه بيتزا جاب لي هاد البيتزا هذه. المهم محمد شبع بيتزا مع راسو المشاهدين، الله درت جوج، واحدة عرفتي المشاهدين ما دارت، عرفتي جوات تحرق ليا، مشيت تلهيت بشي حاجة مع الشغل داك كانت تحرق لي. المهم مشاهدين هي دي البيتزا ديالي المتواضعة البسيطة. المهم مشاهدين كتجي غزاله، انا كنديرها وكنخسر لها البوطه. والمهم انا كنطيبها يعني تطيبه وحده، يعني كنتقبل شوية بال fourchette باش ما تجيش غليظة، درت وحده غليظة شوية وحده رقيقه. المهم المشاهدين هذه البيتزا ديالي تاع هذا النهار، نتمنى يا ربي تدعموني ب like و commentaire زوين واحد الاشتراك. يلا مع السلامة الى فيديو جديد ان شاء الله.